جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. بحسب القانون رقم 48 والمادة 420. بابا، أنا آسف بس ما أكون قاطعتك عن شغلك. لا لا يا ابني، مو مشكلة، تعال عود. بابا، أنا رح بلش بشغلي الجديد اليوم، رايح شوف كم شخص وبدي منك تدعي لي. أكيد يا ابني، بتمنى لك التوفيق بحياتك. ما في داعي، موفق ابني، موفق. بابا، أنا رايح. وقف شوي، نسيت شغلة. خود هاد، البسه. يلا. ليش بابا؟ البسه بس. منيح انه اجى على مقاس رجلك. ساجار، بدي اقول لك شغله قبل ما تروح. ابني، انا كثير فخور فيك، واكثر لحظه مهمه عندي بانه انت بيوم من الايام رح تكون مكاني. انا واثق منه يا استاذ، واكيد ساجار رح يطلع مثلك، بالنهايه الابن لابوه. لا يا راغاف، ساجار رح ينجح أكثر مني وأنا متأكد، وما رح يخذلني. صح إنه الطريق قدامه طويل كتير،